ما عنديش جنسية مغربيه، ولكن بغيتها. المغرب عطيت لي كلشي اللي عندي. المغرب عندي هنايا، داكشي اللي عندي. تابعين la Fédération Royale Marocaine ديال الموتور ديال هنا، وعندي الراية ديال المغرب في ال casque. انا تزاد في المغرب، الوالد تزاد في المغرب، جدي تزاد في المغرب. حنايا زعما voilà حنا مغربي في راسنا، زعما ديما ديما جايين في المغرب. انا نمشي لفرنسا شي 4 عام باش نقرا. اول حاجة اللي درت اللي كملت القراية ديالي ورجعت المغرب direct. لا، انا ما عنديش جنسية مغربيه، ولكن بغيتها زعما الا ممكن، خيت اصلا انا تزاد في المغرب، وان شاء الله غنموت في المغرب ان شاء الله، ولكن ماشي غدا ولا باقي الحل. ولكن انا بغي صافي، انا بغي نبقى هنايا، عندي الخدمة ديالي هنايا. المغرب عطيت لي كلشي اللي عندي، donc انا زعما اصلا ديما المغرب. حتى في بحال في ال Coupe du monde ديال الكره، هنايا في الموتور، ركب الموتور مع الراية مغربيه، وحنايا غادي بغينا نمشي لقدام باش نطلع الراية المغربية في البوديوم ان شاء الله. ولكن البوديوم ديال ال course تنكملها، ماشي ال podium catégorie، حيت هذاك الشيء صعيب شويه. الا ممكن علاش لا، ولكن واحد عنده الفكرة ديالو. انا زعما انا تزاد هنايا، عندي الفكرة مغربيه. زعما مشيت فرنسا، فرنسا مزيانه، فيها ما يدير، ولكن كانت شي حاجة ما كانش فيها، ما عرفتش شنو هو، ولكن اللي كانت ليا ما كانش فرحان بحال اللي كنكون هنايا. وشوف، المهم خص تكون فرحان في البلاصة اللي انت ساكن فيها، ماشي الحاجة انت تبعين على الفلوس ولا شي حاجه. الفلوس حاجة واحده، المهم خص تكون فرحان، خيت شي نهار حنايا كاملين كنعرف فين غنكملوا. donc دابا احسن نكون في البلاصة اللي عزيزه علينا، وعزيز عليا المغرب. donc داكشي اللي كاين، حنايا كنقدر ندير كلشي داكشي اللي بغينا. المغرب كتمشي اي بلاصه، شي واحد يجي لك ما عندوش والو، اجي يكوب لك اتاي، اجي تاكل خبز معنا، كيدور معاه ضرب طاجين. زعما شي حاجة في فرنسا ما كاينش حتى واحد اللي غادي يضرب طاجين معاك في شي بلاصة بحال هكاك. وانا عزيز عليا مع الموتور، داكشي اللي مزيان مع الموتور، كتهرب على كتمشي للعروبيه، البلاد، داكشي عزيز عليا. خيت في المغرب عندك جبل، عندك les dunes، عندك البحر، عندك الصحراء، عندك شي بلايص اخرين في الريف وداك الشيء حدا طنجه، عندك كلشي. زعما علاش غتمشي شي بلاصة اخرى؟ المغرب عندي هنايا، داكشي اللي عندي. تا فرنسا هنايا، خيت انا فرنساوي، ولكن المهم انا تزاد هنايا وكنبقى هنايا. علاش لا؟ كنقدر نمشي فرنسا، انا علاش كنبقى؟ خيت عزيز عليا وداك الشيء اللي كاين صافي. انا اصلا اصحاب ديالنا مغربي كاملين، وانا خدام في واحد الشركه، عندنا شي 60 ديال الناس كاملين مغربي وخدامين في الشركة ديالنا. عرفتي كيفاش كنخدموا؟ بحال l'équipe ديال الكره، كندخلوا terrain، ما كاينش مدير هذاك. شوف، كاملين خدامين في chantier، كاملين خدامين واحد من الاخر وداك الشيء. انا تابعين الدراري ديالي كاملين.